كرار، انت صويحبي واريد افاتحك بموضوع. قول خويا ابو تريكي. انا احب بنت الشيخ وصار لي شهرين ومخلي عيني عليها وما مفاتح ابد اي واحد قايل له. اي تستاهلها، شكو بيها. انت صويحبي. تاخذ بنت الشيخ، تاخذ بنت الشيخ يا نذل وانا احبها. حج علي الحق، قلت له ابنك هسه هناك كرار ابن ابو وايد كده لابنك. ولك يا اخي ابني وين ابني هسه؟ وين الكتان؟ ولك لو تصير حيدر اخوي وانا رايح قدامك للشيخ. يلا حج حيدر. ها ابوي ايش بيك؟ الشيخ علي يريدك، قلت له ابني. قوله يقتلون ابن اخوي لمين؟ وين هسه هم؟ امشي شيخنا، دخيل الله ودخيلك كتلت ابن الحج علي. ابشر وصلت، انت بقاعي وبديرتي، ما انطيك لو على قص رقبتي. شيخ، ابنك قتل والكتان اريده منك هسه، طلع لي اياه. حج علي، هاي مو اخلاقنا نطي دخيلنا. اخ، وانت كتال ابن اخوي. ولك حيدر ايش سويت؟ لك كرار صار صارم صارم.